بقول لك يا صاحبي، ما تعرفش العنوان ده؟ ايوه صاحبي، خير في ايه؟ بس انا راح اقدم لبنته. قلت لي. في ايه يا عم؟ لو في اي حاجه اقول. بقول لك يا صاحبي، انتوا شكلكم ناس محترمه ومش وش بهدله، والناس اللي انت رايح لهم يا صاحبي دي من الاخر بنتهم مش تمام. انت بتقول ايه يا عم؟ زي ما بقول لك كده، انا معاهم في المنطقه هنا وعارف الدنيا ماشيه على ايه. ازاي يا صاحبي؟ ده انسانه محترمه ومعايا في الكليه ومفيش الكلام ده. يا عم انا عايش هنا في المنطقه وعارف الدنيا ماشيه ازاي، واللي بقوله لك ده الصح. يا عم عايز تجرب تعالى اوديك لحد البيت، بس انت شاب زيي وانا مش عايزك تتدبس. هي دي اللي انت جايبنا لها من بلد لبلد عشان نخطبها لك؟ يلا يا عم. عارف لو فتحت الموضوع ده تاني لا انت اخويا ولا اعرف. امال ايه يا عم صوتكوا عالي جايب اخر الشارع ليه؟ ده اخويا صاحبي وجايبني من بلد لبلد عشان اخطب له واحده مش تمام. يا عم صلي على النبي، انت كنت رايح تخطب مين؟ ده عنوانه. دي ناس محترمه يا عم، واي حد يتمنى نسيبهم. يا عم انتوا اي حد يقول لكم على واحده مش محترمه تصدقوه، يمكن عشان مش طايلها بيساووا سمعتها